مرحبا شباب، حابين نعلمكم طريقة جدول الضرب، أسهل طريقة مشان حفظ جدول الضرب. هلا بنيجي بنكتب على الكرتونة هاي رقم 6 و7 8 و9 و10، بنحط أصابعنا هيك عليهم، هيا بالشكل هاي 6 7 8 9 10، وهاي الإيد الثانية كذلك الأمر بنحطها، نكتب 6 7 8 9 10، بتصير عندنا هيك بالشكل هذا. هلا إحنا لو إجينا حكينا بدنا نعمل طريقة حساب 7 ضرب 8، 7 ضرب 8 بنقيم هون هاي 6 7 بنغطيهم، وهلا بالجهة الثانية 6 7 8 بنغطي هيك. إذا بنجمع الأصابع المسكرة كل إصبع بنضربه ب10، عندنا 2 و3 5 أصابع ب2 ب10 50، وعندنا هدول 3 ضرب 2 6، إذا 56. إذا عندنا الجواب هون صارت 56 56. نيجي لوحدة الثانية سريعة مشان تعلموها بسرعة. في عندنا 8 ضرب 8، هاي محطوط هيك أصابعنا، بنغطي هاي من الجهة هاي 6 7 8 بنغطيهن، ضل هيك، وهاي كذلك الأمر 6 7 8 بنغطيهن، بصير عندنا هيك. بنحكي عندنا 10 20 30 40 50 60 60، وهون 2 في 2 4 وفي 60 64، إذا صار عندنا 64، هي 60 64. نيجي لكمان وحدة سهلة جدا، 6 ضرب 9، بنحط أصابعنا هيك كمان. هلا بنحط هاي الستة بنسكر 1، وب9 هاي بنسكر 4، هيك بتصير عندنا هاي 10 20 30 40 50 50، وعندنا 4 في 1 4، هناك 54، وهيك صارت 50 54. والطريقة سهلة، بتمنى منكم كلكم تعلموها، وأهلا وسهلا فيكم.